انا كمواطن راني نشارك في الثورة هذه المجيده، الثورة السلمية هذه من اجل التغيير. شوف يرحم بابك، انا ما فهمتش حاجه، كيفاش déjà on a sanctionné la fédération، شغل الدولة sanctionnاتها قبل ما يروح دوك حكيم الداب. انا ما فهمتش، هاوليك جمال، سي جمال حضر les cérémonies في la présidence، il a couvert. كيفاش سيد دا la Coupe d'Afrique كمسؤول اول، il s'appelle خير الدين زطشي، président d'une fédération، كيفاش يوصل la présidence، يوصل لقصر الشعب، يقصى من تكريم؟ ماشي وشنو هذا؟ وشنو هذا الموضوع تاع زطشي راح نجوا ليه. لا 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 لا، نكمل باش نكمل. تفضل، معليش، نفتحوا قوس مع نعدلوا الحكيم الدار. نفتح قوس هذا، il a été sanctionné، وبعد بعض الناس يقولوا لك قصاوه لانه زطشي من العصابه. وعلاش العصابه؟ ترى مازال ما راحش العصابه، رانا نطالبوا بالتغيير. هذه وحده. ثانيا حكيم الدار، حكيم الدار manager général، راكي تكلمي مع واحد حتى جمال، jamais في وقت الوراوه، jamais كاع les managers généraux اللي جازو ما كانش تكلم عليهم الصحافه، que ce soit منصوري، que ce soit بويس هذيك في وقت que ce soit تاسفاوت، que ce soit وليد سعدي، jamais يهضروا عليهم. Il aura suffi que حكيم الدار qui a travaillé، il faut le dire، خدم 2 ans bénévole، bénévole ماهوش خالص. Imaginez هاد les 2 ans زطشي a recruté un manager général، minimum 10 000 euros minimum. شوف يعني يخدم كاع هذا الشيء مسكين، il a abandonné sa famille، ما تجوزش العيد مع ولادو، à l'image de toute l'équipe. على كل حال يدير كاع les sacrifices au lieu de le remercier. ومن بعد يا خويا نجيو للطابله تاع الحساب، mais avant de sanctionner il faut d'abord féliciter. d'ailleurs انا والله العظيم، شوف انا سي جمال، داو la Coupe d'Afrique، صرا كاع هذا الشيء، صافي كان éliminاوهم la Coupe d'Afrique، يديهم للحبس هذا.